شاب ضعيف وكحيان بيصحى يلاقي عنده قدرة نادرة جدا، تحكم كامل في كل العناصر بنسبة 100%. سو هونج كان رايح بس لاتحاد الممارسين القتاليين في مدينة النجوم علشان يعمل الاختبار، ياخد الشهادة بتاعته، وفي الآخر يضمن المميزات اللي بتيجي مع إنه يبقى ممارس قتالي حقيقي. بس اللي كان المفروض يبقى اختبار بسيط اتحول بسرعة لمشهد محدش يقدر ينساه. باقي الممارسين بصوله باستحقار أول ما شافوا إنه صغير في السن، لكن أول ما الامتحان بدأ كل حاجة اتغيرت. بعد ما عدى اختبار الدم الحيوي، سو هونج وقف قدام جهاز قياس القوة القتالية، وكان متعمد يمسك نفسه شوية لأنه فاكر إن القوة الزيادة ممكن تعمل مشاكل. ومع كده ضربته كانت مرعبة لدرجة إن الجهاز كله اتفك من مكانه واتحدف في الحيطة، وساب كل اللي موجودين متجمدين من الصدمة. جهاز معمول علشان يستحمل قوة 3000 اتكسر واترمى كأنه خردة. العرض المرعب ده وصل فوراً لوولين كان، رئيسة اتحاد المارشال في مدينة النجوم، ومن فضولها عن العبقري اللي عمل الفوضى دي خدته بنفسها لمكتبها. وهناك اللي كان باين إنه اجتماع عادي اتحول لحاجة أجنن. وعرفته بتقنيات التوجيه، وبعدها اختبرت توافقه مع العناصر باستخدام كرة كريستال. هي كانت متوقعة موهبة، لكن اللي شافته كان معجزة. النار وصلت 100%، بعدها الرعد، بعدها الرياح، ولحد ما كل العناصر وصلت للحد الأقصى. في اللحظة دي سو هونج ما بقاش مجرد مقاتل واعد، بقى عبقري مرعب محدش يقدر يتجاهله. بس هو ما كانش دايما بالقوة دي. كان بيتدرب مع صاحبه في الدوجو، وصاحبه لاحظ إن في حاجة مختلفة في مستواه. وهنا سو هونج كشف إنه اخترق مستوى الدقة الدقيقة من يومين. المستوى ده واحد من مستويات الإتقان القتالي في العالم ده، والتقنيات القتالية متقسمة ل5 مستويات: مبتدئ، الدقة الدقيقة، الإتقان، الإتقان العالي، الكمال. صاحبه اتصدم وقال له إنه كده بقى محدش من نفس جيله يقدر يقرب له في قبضة الفجرة. ولما لاحظ إنه مش بيتعب مهما اتدربه، قرر ينسحب وقال له إنه لازم يروح لأنه مش وحش زيه. وهو ماشي قابل مدرسهم ليه اللي كان بيدور عليه. ليه قال له عن اختبار المارشال وإنه محتاج يدفع 30,000 وون للتسجيل قبل يوم الاثنين الجاي. سو هونج اتوتر وسأله لو ينفع ياخد مهلة كام يوم. المدرس قال له إنه عارف ظروفه كويس وإن عيلته في أزمة، بس مفيش حاجة يقدر يعملها، القوانين هي القوانين. بعد ما المدرس مشي، سو هونج كمل تدريب، ولحد ما بقى لوحده بدأ يفكر في حياته. افتكر إن أهله ماتوا وهو عنده 3 سنين بسبب كارثة وحوش، ومن ساعتها وهو عايش مع عمه ومراته. ولما اكتشفوا موهبته القتالية قرروا يدعموه بكل اللي عندهم. بس رغم إن الممارسين القتاليين ممكن يعيشوا أحسن عيشة، هو كان حاسس إنه بيبوظ الدنيا أكتر ما بيصلحها. بالليل وصل بيته وسمع عمه ومراته بيتكلموا عن الضيقة. الإيجار قرب، بس هم مستعدين يأجلوه علشان يدفعوا رسوم تسجيله. شايفينه موهبة عظيمة ومش عايزين يقفوا في طريقه. والمصيبة إن عمته عندها مرض ملوش علاج، ومع كده مستعدة تبطل علاجها علشان يوفروا فلوس. لكن عمه رفض وقال لها تكمل علاجها وهو هيشتغل شغلانة تانية. سو هونج كاد يعيط، بس اتماسك ودخل البيت عادي كأنه ما سمعش حاجة. عمته زعقته علشان اتأخر في التدريب، وهو عرض يساعد بس رفضوا وقالوا له يرتاح. وهو على السرير قرر إنه لازم يصلح كل حاجة بنفسه. علشان كده فكر في طريقة يجيب بيها فلوس، ومكان واحد بس مناسب لممارس قتالي زيه. راح ساحة قتال تحت الأرض، لبس قناع مينوتور علشان يخبي هويته. المذيعة قالت له لو كسب 4 ماتشات ورا بعض هياخد 60,000 وون، لكن لو خسر مرة واحدة مش هياخد حاجة. الجمهور ما كانش مهتم بيه، وابتدوا يسخروا منه ويقولوا إنه بيلعب بحياته. المذيعة طلبت منه يسخن الجمهور، وهو سألها يعمل إيه؟ قالت له يشتمهم أو يستفزهم. فعمل كده، وقال إنه لا يقهر وإن خصومه ضعفاء، وده خلى الجمهور يكرهه أكتر. أول خصم هجم عليه، سو هونج مسكه وضربه في الأرض وخرجه من أول ضربة، لكن الجمهور برضه مش معجب. تاني خصم دخل وقال له إنه كان محظوظ بس. المرة دي سو هونج قابله بضربة مقابلة، واكتشف إنه أضعف منه. ضربه برجله في وسطه وطيره في الحيطة ووقعه. كده بقى كسب ماتشين ورا بعض.
المدير كان بيتفرج عليه من مكتبه ومندهش من مستواه رغم إنه لسه مش ممارس قتالي حقيقي. وقبل ما حد يحس سو هونج كسب التالت كمان. فاضل ماتش واحد بس على 60,000 وان. المدير قال إنه مثالي للماتشات المتفق عليها، ومساعده وايت فوكس عرض إنه يروح يجيبه. سو هونج كان متأكد إنه هيكسب، لكن فجأة وايت فوكس دخل الحلبة. الجمهور اتفاجئ لأنه قوي جدا، ولما عرف إنه نصف ممارس قتالي فهم إن الموضوع صعب. وايت فوكس قال له يهدى وإنه هيهونه عليه. الماتش بدأ. سو هونج قرر يطلع بكل قوته. الضربتين اتقابلوا، وساعتها فهم الحقيقة. وايت فوكس مش نصف ممارس قتالي، ده ممارس قتالي حقيقي وكان مخبي قوته. قبل ما يلحق يفهم، وايت فوكس ضربه بتقنية قبضة اندفاع الرعد الثلاثي. سو هونج اتحدف بعيد وجسمه اتدمر من الضربة. الجمهور اتصدم وكلهم قالوا خلاص سو هونج انتهى. المعركة بتكمل، وسو هونج بيتجبر إنه يبقى في وضع دفاعي طول الوقت. وايت فوكس بيكمل استفزازه ليه وبيقول له يوريه حقيقته لأنه باين ضعيف. أما سو هونج مش قادر حتى يتحرك من مكانه، وعارف كويس إن لو الوضع فضل كده هيموت. كان مستني فرصة، لكن فجأة وايت فوكس ضربه بوكس في وشه خلاه يطير بعيد. سو هونج وقع على الأرض ووشه اتشوه، وبدأ يحس إنه بيفقد الوعي واحدة واحدة. وايت فوكس حط رجله عليه وقال له إنه لو فضل كده مش هيقدر ياخد فلوس الجايزة، لكن قال له إنه عنده عرض ليه. قال له ينضم ليهم ويبدأ يخسر الماتشات لصالحهم، وفي نفس الوقت ياخد الجايزة كاملة. سو هونج رد بثقة إنه مش مهتم بحاجة واطية زي دي. وش وايت فوكس اتغير وقال له يعيد التفكير لأنه مش هيقدر يرفضهم، لكن سو هونج قال لهم إن المفروض هم اللي يتكسفوا من نفسهم، لأنهم بيسموا نفسهم ممارسين قتاليين وبيعملوا القرف ده. بما إن سو هونج رفض العرض، وايت فوكس قال له إنه هيخليه عديم الفايدة ومش هيعرف يمارس فنون قتالية تاني. وايت فوكس رمى عليه ركلة، لكن أول ما سو هونج استوعب خطورة الكلام ده شد نفسه وفاد الهجمة. وقف تاني على رجليه بعزيمة مرعبة إنه ما ينفعش يفشل. وايت فوكس اتفاجئ إنه لسه واقف بعد ما أخد ضربة كاملة من تقنية الرعد، بس هو ما يعرفش إن سو هونج مدفوع بإرادة إنه يبقى ممارس قتالي علشان يعيش عيلته كويس. لحظة كده فكر في عرض وايت فوكس، لكن رفضه فوراً تاني لأنه مش واحد هيبني مستقبله على قرف زي ده. فجأة شاشة حالة ظهرت قدامه، والنظام سأله أنت مستعد تدي إيه علشان عيلتك؟ من غير تفكير قال هدي كل حاجة. هالة مرعبة لفت حوالين جسمه، وفجأة لقى نفسه في مكان غريب. قدامه كان في كيان ذهبي ضخم قال له إنه هيديله فرصة. شاشة حالة ذهبية ظهرت قدامه فيها إحصائياته وتقنياته. سو هونج افتكرها تاتش سكرين ولمسها بإيده واتأكد إنها فعلا كده. دخل على قسم المهمات، لقى مهمة اسمها طريق الساحة. مطلوب منه يتدرب هناك ويرجع يواجه وايت فوكس، وبما إنها مهمة مبتدئين مفيش جوائز. لسه بيفهم المهمة، نسخته ظهرت وراه وضربته. سو هونج فداها بالعافية، واكتشف إن النسخة بتستخدم نفس مهاراته بل أحسن كمان. فهم إنها فرصة يتعلم. هجم عليها، لكن النسخة فادت وضربته ورجعته لورا. فجأة لاحظ إن تقدم مهارته زاد من 7% ل 10%، وهنا فهم إن النسخة دي هتخليه يطور نفسه أسرع. بدأوا يتبادلوا الضربات، ومع كل ضربة مستواه بيزيد، وقبل ما يحس أتقن كذا تقنية بس من القتال مع نفسه. بعد تدريب عنيف النظام قال له إنه خلص المهمة، وسأله لو عايز يرجع للعالم الحقيقي. قال له آه. رجع للواقع. وايت فوكس فاكر إنه بيهزر وبيمثل إنه جامد. هجم عليه، لكن اللي شافه كان مجرد ظل. سو هونج فاد الضربة بسهولة وقال له أنت بطيء. وفجأة بوكس في وش وايت فوكس كسر الماسك وغير شكل وشه. ضربة واحدة وقعته على الأرض. الجمهور اتجنن. سو هونج لف على المذيعة وسألها هستلم الفلوس إمتى؟ أنا كسبت 4 ماتشات. هي كانت مصدومة، وبعد شوية أعلنت إنه الفايز وهيستلم 60,000 يوان. صاحب المكان اتصدم ومش فاهم إزاي متدرب عادي أتقن قبضة الفاجرة بالشكل ده، وأمر رجاله يراقبوا سو هونج ويعرفوا هو مين. وهو راجع البيت سو هونج لاحظ إنه متراقب. عمل حركة ذكية وضيعهم،
وهم بيدوروا عليه وهو فوقهم. بعد ساعة رجع البيت وسلم الفلوس لعيلته. اتصدموا وسألوه جابها منين. كذب وقال إنه اشتغل شريك تدريب في الدوجو، وإنهم قرروا يدعموه بسبب موهبته. عمه استغرب لأن الدوجو معروف بالبخل. سو هونج طمنهم وسألهم مش واثقين فيا؟ وافقوا فورا وقالوا إنه مستحيل يكذب. بالليل طلع السطح يفكر، حل مشكلة التسجيل والإيجار وساعد في علاج عمته كمان. فرحان إنه حول الخطر لأمان بفضل النظام، لكنه لاحظ إن باقي الإحصائيات ما اتغيرتش. شاف حاجة اسمها قيمة طريق القتال. النظام قال له لو هزمت حد أقوى منك تاخد نقاط وتقدر تزود بيها الدم الحيوي والمهارات. جرب فورا وزود الدم الحيوي، وصل ل90 وبقى شبه ممارس قتالي. حط كل النقاط وقوته زادت وجروحه خفت. حس بقوة رهيبة فقرر يروح يجربها. راح ملعب التدريب في المدرسة، وصل للجهاز واستخدم 70% من قوته. ضرب وكسره. سو هونج اتخض، لو اتعرف انه السبب انتهى، فقال لنفسه ان الجهاز بايظ اصلا. فجأة سمع حد جاي. المدير دخل واتصدم لما شاف الجهاز متدمر، وافتكر ان الاتنين العباقرة في المدرسة هم السبب، وقرر يربيهم لما الدراسة تبدأ. بعدها الطلبة اتجمعوا وسو هونج لاحظ ان واحد منهم مضروب. عرف انه تعاقب بدل عنه. سو هونج ما قدرش يتكلم، وفجأة المدير دخل وصرخ فيهم يسكتوا، وقال إنه جاب واحد من زمايله ممارس قتالي مستوى ثالث. سو هونج كان كل اللي عايزه إنه يروح جمعية الممارسين القتاليين في مدينة النجوم علشان يعمل الاختبار وياخد الشهادة، وفي الآخر يضمن المميزات اللي بتيجي مع كونه بقى ممارس قتالي حقيقي. بس اللي كان المفروض يبقى اختبار بسيط اتحول بسرعة لمشهد محدش يقدر ينساه. باقي الممارسين بصوله باستحقار أول ما شافوا إنه صغير في السن، لكن أول ما الامتحان بدأ كل حاجة اتغيرت. بعد ما عدى اختبار الدم الحيوي، سو هونج وقف قدام ماكينة قياس القوة القتالية، وكان متعمد يهدي ضربته علشان القوة الكبيرة ممكن تعمل مشاكل. ومع كده اللكمة بتاعته كانت مرعبة لدرجة إن المنصة كلها اتقلعت واترمت في الحيطة، وخلت الكل واقف مصدوم. ماكينة مفروض تستحمل قوة 3000 اتفشخت كأنها حتة خردة. العرض المرعب ده وصل فوراً لوولين كيان، رئيسة جمعية الممارسين في مدينة النجوم، وبفضولها عن العبقري اللي عمل الفوضى دي خدت سو هونج بنفسها لمكتبها. هناك اللي كان باين إنه اجتماع عادي اتحول لحاجة أجنن، وعرفته بتقنيات التوجيه، وبعدها اختبرت توافقه مع العناصر باستخدام كرة كريستال. كانت متوقعة موهبة، لكن اللي شافته كان معجزة. النار وصلت 100%، بعدها الرعد، بعدها الرياح، ولحد ما كل العناصر وصلت لأقصى حد. في اللحظة دي سو هونج بطل يبقى مجرد موهوب، وبقى وحش عبقري محدش يقدر يتجاهله. بس هو ما كانش دايما بالقوة دي. كان بيتدرب زمان مع صاحبه في دوجو، وصاحبه لاحظ إن في حاجة مختلفة في مستواه. ساعتها سو هونج قال له إنه كسر المستوى ووصل للدقة الدقيقة من يومين. المستويات في العالم ده 5 مراحل: المبتدئ، إلى الدقة الدقيقة، إلى الاحتراف، إلى الاحتراف العالي، إلى الكمال. صاحبه اتصدم وقال له إنه كده بقى شبه مستحيل حد يلمسه وسط جيله في قبضة فدرة. ولما لاحظ إنه سو هونج مش بيتعب خالص، قرر يمشي وقال له أنا مش وحش زيك. وهو ماشي قابل المدرب ليه اللي كان بيدور على سو هونج. ليه قال له عن امتحان الممارسين وإن لازم يدفع 30,000 علشان التسجيل قبل يوم الاثنين. سو هونج اتوتر وسأله لو ينفع يديله كام يوم زيادة، لكن المدرب قال له إنه عارف ظروفه وإن عيلته تعبانة، بس القوانين قوانين. بعد ما المدرب مشي، سو هونج كمل تدريب لوحده وفضل يفكر في حياته. افتكر إن أهله ماتوا وهو عنده 3 سنين بسبب كارثة وحوش، ومن ساعتها وهو عايش مع عمه ومراته. ولما اكتشفوا موهبته قرروا يدعموه بكل اللي عندهم، بس هو كان حاسس إنه بدل ما يساعدهم بيزود حمل عليهم. بالليل رجع البيت وسمع عمه ومراته بيتكلموا. الإيجار قرب وهم مستعدين يأجلوه علشان يدفعوا رسومه، وكمان مراته عندها مرض ملوش علاج ومستعدة تبطل تاخد العلاج علشان يوفروا فلوس. لكن عمه رفض وقال إنه هيشتغل شغلانة تانية. سو هونج كان هيعيط بس اتماسك ودخل كأنه مش سامع حاجة. وهو نايم قرر إنه لازم يصلح كل حاجة بنفسه، ولأنه محتاج فلوس عارف إن في مكان واحد يقدر يروح له: حلبة القتال السرية. راح الحلبة وهو لابس قناع مينوتور علشان يخبي هويته.
قالوا له لو كسب 4 مباريات ورا بعض هياخد 60,000، لكن لو خسر مرة واحدة يخسر كل حاجة. الجمهور سخر منه وقالوا إنه بيلعب بحياته. المذيعة قالت له يسخن الجمهور، فبدأ يشتم فيهم ويقول إنه لا يقهر، وده خلاهم يكرهوه أكتر. أول خصم وقعه بضربة واحدة، التاني ركلة طيرته في الحيطة، وبقى عنده فوزين. وصل لحد آخر مباراة وظهر واحد اسمه الثعلب الأبيض. سو هونج حس إنه خطر، وفعلا طلع مش شبه ممارس، ده ممارس حقيقي مخبي قوته. ضربوا بتقنية قبضة اندفاع الرعد وضربوا طياره بعيد. سو هونج وقع والكل افتكر إنه خلص. الثعلب الأبيض عرض عليه عرض إنه ينضم ليهم ويزور المباريات وياخد فلوس. سو هونج رفض وقال له ده عار. الراجل اتعصب وقال له إنه هيخليه مش قادر يقاتل تاني. في اللحظة دي سو هونج رفض يقع. ظهر قدامه سيستم وسأله مستعد تضحي بإيه علشان عيلتك؟ قال كل حاجة. دخل عالم غريب وقابل نسخة من نفسه أقوى منه، وبدأ تدريب مجنون، وكل ما يضرب مهارته تزيد لحد ما أتقن تقنياته بالكامل. رجع للواقع والثعلب الأبيض هجم عليه، لكن سو هونج اختفى من قدامه بسرعة وضربه ضربة واحدة خلته يقع. فاز بالمباراة الرابعة، خد الفلوس ورجع البيت واداها لعيلته، وكذب وقال إنه اشتغل في الدوجو. بعدها اكتشف إنه يقدر يطور نفسه بنقط اسمها قيمة طريق القتال. رفع دمه الحيوي وبقى قريب من ممارس حقيقي. راح يجرب قوته في المدرسة وضرب الجهاز بنسبة 70% بس فككه، والمدير افتكر إن الطلبة العباقرة هم اللي عملوا كده. تاني يوم جابوا مدرب يعلمهم تقنية قبضة اندفاع الرعد. كل الطلبة فشلوا إلا واحد بس وصل للمبتدئ، لكن المفاجأة سو هونج لوحده بره وصل لمستوى أعلى منهم كلهم. المدرب نفسه اتصدم واتعلم حاجة جديدة بسببه. بعدها راح الدوجو واتخانق مع واحد متكبر اسمه ليون. اتبرزوا وسو هونج دخل حالة تركيز كامل وكسر رمحه وهزمه. السيستم كافئه بنقط، وسو هونج فهم إنه يقدر يقوي نفسه من القتال. في الآخر بدأ يفكر يشتري سلاح، بس الفلوس مش كفاية. وفجأة شاف إعلان المدينة بتدور على مقاتلين علشان الوحوش، ورجع البيت يساعد عيلته وقال لعمه أنا هبدأ أجيب فلوس، ما تتعبش نفسك. عمه قاله ما يقلقش لأنه بس بيشتغل شوية علشان مصاريف اليوم، فمش هيضغط على نفسه. ساعتها خالته فكرته إنه هيحتاج فلوس كتير قدام علشان تدريب الفنون القتالية، وعلشان كده هم عايزين يوفروا له على قد ما يقدروا. سو هونج فهم على طول إن عمه وخالته عمرهم ما هيرتاحوا لأنهم متعودين على العيشة الصعبة، وده معناه إن الحل الوحيد هو إنه يجيب فلوس كتير جدا تخليهم يطمنوا ويبطلوا يجهدوا نفسهم. وده خلى قراره يثبت أكتر. هيكسب فلوس من صيد الوحوش، بس هو عارف إن البرية خطيرة، فقرر إنه لازم يقوي نفسه لأقصى درجة. حط كل نقاط طريق القتال اللي معاه في الدم الحيوي. بعد ما حط كل النقاط، مستوى الدم الحيوي وصل ل 95.2%، يعني فاضل خطوة واحدة ويبقى ممارس قتالي حقيقي. بعد يومين تدريب جامدين جدا قدر يوصل بكل تقنياته لمستوى الكمال. وبما إن كل حاجة بقت جاهزة، قرر إنه الوقت جه يطلع بره المدينة ويصطاد وحوش. يوم السبت سو هونج راح قاعدة الممارسين في مدينة النجوم، وتفاجئ إن المكان بعيد جدا. أول ما دخل لاحظ إن المكان مليان ممارسين مش بتشوفهم كل يوم. مسك كتالوج وقرأ فيه إن كل وحش ليه نقاط حسب مستواه، ومن شروط إثبات القتل إنك تقطع ودنه الشمال. وهو بيبص حواليه شاف مجموعة داخلة. في واحد ضخم شايل كيس مليان ودان وحوش، وكل الناس بصت عليهم. اللي بيقودهم كان شاب بشعره أصفر اسمه ياه. سو هونج حس إن في حاجة غريبة في حالته، واستنتج إنه غالباً الثعلب الأبيض من الحلبة. واتضح إن باقي الممارسين مش بيحبوه، وكانوا هيضربوه لولا إن عمه مدير المكان. يا لمح سو هونج واتقابلت عيونهم. سو هونج فهم إن مش بس الوحوش اللي خطر، البشر كمان خطر. بعد ما خلص إجراءاته قال للموظف إنه هيطلع لوحده. الموظف افتكر إنه رايح يموت وخلاص. أول ما دخل الغابة قرر إنه يرجع بكيس مليان ودان وحوش. بعد ساعتين اتضايق لأنه مش لاقي ولا وحش، فقرر يدخل أعمق. وفجأة ظهر قدامه ذئب القمر الشبحي، مستوى أول بداية. الوحش هجم عليه فوراً. سو هونج قبله بلكمة واحدة قوية خبطته في الشجرة وقتلته على طول. رغم إنه كان مرعوب، بس حس بإثارة جامدة جدا،
وقال لنفسه إنه يقدر يقتل وحوش المستوى ده بضربة واحدة. وفجأة وحش تاني بيراقبه من بعيد. ظهر دب أسود شرس مستوى أول متوسط، هجم عليه وسو هونج خلص عليه بسهولة برضه. قال لنفسه أنا في أمان طول ما بقابلش وحوش مستوى تاني. قطع ودنه وكسب 3000. السيستم قال له إنه معاه نقاط كفاية علشان يترقى لممارس قتالي، لكن فجأة حس بهالة مرعبة جدا. قال إيه الوحش اللي قوته كده؟ وجري ناحيتها. لما وصل لقى مجموعة ممارسين بيتذبحوا حرفيا قدام حية عملاقة من اليشم الأسود، مستوى أول متقدم. واحد حاول يوقفها بدرع، اتطحن ومات. وفجأة الحية ركزت على سو هونج، هجمت عليه بسرعة رهيبة ولحقته وضربته، خلته يرجع دم. سو هونج مسح الدم وخد رمح واحد ميت وقال هستعيره شوية. وقف قدام الحية من غير خوف. الحية هجمت وسو هونج بدأ يجري. هو عارف إن الوحش ده محتاج فريق كامل، بس هو عنده كل تقنياته في الكمال، فقرر يجرب. بدأ يستخدم حركته وضربها بالرمح وعدى من جسمها. بعدها رماه تاني وغرزه في رقبتها. الحية اتجننت أكتر. سو هونج بدأ يضرب ويهرب، يضرب ويبعد علشان يلاقي فرصة. الطريقة مرهقة جدا، بس دي الوحيدة الآمنة. وبعد شوية لاحظ إن الحية بدأت تتعب. قال كمان شوية وهخلص عليها. بس فجأة حس بحاجة وراه. لف لقى واحد من جماعة ياه بيهجم عليه. حاول يصد الضربة لكن اتقذف بعيد. قام بالعافية ولقى ياه وكل فرقته جايين. ياه قال له سيب الحية لينا، وكمل بسخرية كنت فاكر هتموت لوحدك، بس شكلك محظوظ. سو هونج فهم إنهم لسه واصلين وإنهم ناويين يسرقوا تعبه، وهو لوحده وهم كتير وكلهم ممارسين. واحد منهم هجم عليه تاني وسو هونج اتعصب وقال كنت هصد الضربة الأولى عادي لو مش غدر، وسأله فاكر إني مش هقدر عليكم، وهجم عليه وضربه في دماغه ضربة واحدة ووقع على الأرض. يا اتأكد إنه هو نفس الشخص بتاع الحلبة، وقال أول واحد يذلني قدام الناس، وأمرهم اقتلوه. سو هونج مسك الرمح وهرب جوه الغابة. هم وراه، بس هو استخبى كويس. وفجأة ظهر من العدم وضرب واحد منهم في الأرض واختفى تاني. يا بدأ يقلق وقال الواد ده سريع جدا، والرجالة بدأت تتوتر. سو هونج كان مستخبي فوق شجرة وقال لنفسه لو ما كنتش تعبان من الحية كنت خلصت عليهم كلهم، بس بما إنه مرهق فقرر يستخدم الطريقة الآمنة، يضرب واحد واحد. نط من الشجرة ورمى الرمح جنبهم علشان يلفت انتباههم. اللحظة اللي الفريق فقد تركيزه بسبب الرمح، سو هونج ركز على الراجل اللي شعره شكله حلو وركله في دماغه ووقع مغشي عليه تمام. آخر واحد في الفريق بدأ يصرخ زي الطفل وقال لياه يبقى كويس لو هربنا، سو هونج قوي جدا. لكن يا رفض وقال لا، لازم أقتل سو هونج النهاردة بالظبط. قبل ما يا يعرف، سو هونج ظهر فجأة زي قبل كده وضرب آخر واحد على الأرض، وفضل يا لوحده في الفريق. في الوقت ده يا بدأ يرتجف، مستغرب إزاي سو هونج قوي بالشكل ده في أيام قليلة. بما إنه آخر واحد، سو هونج قرر يلعب معاه. ركض قدامه، ولما استدار سو هونج اختفى وبعدين ظهر وراه، لكن يا قدر يتفاعل. صرخ في سو هونج وقال له ما تتكبرش، واعتقد إنه حصره. يا أطلق شعاع طاقة من صباعه، وسو هونج بالكاد تفادى الضربة. الشعاع فات جنب دماغه ودمر الشجرة وراه. يا استمر يطلق شعاعات الطاقة من صباعه باستخدام تقنية اسمها Void Breaking Finger، وسو هونج اضطر يتحرك بسرعة عشان يتهرب. عرف قد إيه التقنية دي قوية وفكر يمكن تكون B-Rank Skill. بعد كده يا بدأ يتفلسف ويهدد عيلة سو هونج، وقال إنه هيقتلهم لما يرجع للمدينة، وده كان أكبر غلطة ليه. سو هونج دخل في وضع هياج، تجاهل الخوف وانطلق ناحية ياه. يا لسه بيتفاخر بصلاته، وفجأة سو هونج ظهر وراه وضربه ضربة قوية جدا في الدماغ. رأس يا كاد يلتوي عن جسمه ووقع بعيدا واصطدم بالحيطة. سو هونج ظهر زي الشيطان من الجحيم ومشي ناحية يا وقال له كان لازم تسيب أهلك بره الموضوع. يا بدأ يسأل إزاي بقيت قوي كده، ولسه بيسأل وهو دمه بيجري زي المية،
ولما ظهر الثعبان الأسود العملاق من وراه ضربوا بذيله الكبير على الأرض. الثعبان بعد كده ركز على سو هونج وطلع غاضب جدا. سو هونج حس إنه قضى وقت طويل مع ياه، وده سمح للثعبان يرجع قوته. في نفس الوقت مساعدين ياه رجعوا وعيهم وشافوا سو هونج بيجري نحوهم. قبل ما يشتبكوا سو هونج صرخ ليهم يبعدوا. بعد شوية فهموا إن سو هونج بيهرب من الثعبان. سو هونج ركض بجانبهم، لكن بسبب بطء المساعدين اتقتلوا على يد الثعبان، وبالمفاجأة سو هونج خد نقاط على القتل ده كمان. ده فاجئه وافتكر إنه دلوقتي عنده نقاط كافية عشان يبقى مارشال براكتيشنر. شاف كهف في المسافة وركض جوه قبل ما الثعبان يوصله. الثعبان حاول يدخل الكهف، وسو هونج استخدم نافذة الحالة وأضاف نقاط لقوته الحيوية بسرعة، وده سبب له ألم شديد زي النار المذابة. بعد ما زود كل النقاط وتحمل الألم، سو هونج أصبح مارشال براكتيشنر والهالة الحمراء حواليه بتدور. الثعبان شاف التغيير في الهالة وابتدى يتراجع، لكن سو هونج راح وركله في راسه في الهوا. الثعبان بدأ ينزف، لكن سو هونج ما كملش وقفز عليه وضربه ضربات قوية مع الرمح وثبته على الأرض. سو هونج استغل الفرصة وخلق تقنية Thunder Rush Fist وضرب الثعبان في راسه وسحقه تماما وخد 92 داو بوينتس. سو هونج فخور جدا بنفسه لأنه صمد ضد الهجمات كلها. قبل ما يسيب المكان لقى جسم ياه محطم على الأرض، وقال له إنه لازم يكون ممتن لأنه مات بالطريقة دي، لأن كان ناوي يعمل له حاجة تانية. سو هونج فحص جسم ياه ولقى كتاب Void Breaking Finger، وقضى الليل كله في الكهف عشان يحفظ ويتقن التقنية. بعد ما أتقنها استخدم نسخة منه في معركة تدريب ونجح يوصل المستوى المبتدئ في التقنية، ورجعت دماغه تنزف من قوة التقنية. بعد 3 أيام جرب التقنية على وحوش ياه. أول ضربة على دب بني كانت كافية لتدميره. رجع للقاعدة وسلم الحقيبة للموظفة اللي بدأت تصرخ بأسماء الوحوش اللي سو هونج قتلهم، واللي بلغ مجموع نقاطهم 46,000 نقطة. كل الممارسين اتفاجئوا. سو هونج اكتشف إنه بالغ في صيد الوحوش لأنه كان ناوي يصطاد شوية بس. فجأة جزء من الحيطة اتكسر، واللي دمرها ظهر. اتضح إنه عم ياه مدير القاعدة. الممارسين اتفاجئوا من غضب العم وطلبوا منه يوضح. العم كشف إن ابن أخو ياه وكل العصابة ماتوا. ده صدم الجميع، لكن أغلبهم ما اهتموش لأن ياه كان مزعج. العم ذكر إن تقنية بي رانك اتخذت من ياه وطلب تفتيش القاعدة كلها قبل الخروج. سو هونج احتفظ بالهدوء لأنه عارف إن الجثث مش هترجع له، لأن الثعبان هو اللي قتلهم. فجأة العم ياه بص ليه مباشرة، وده صدم سو هونج. العم قال إنه عارف إن سو هونج قدر يهزم الوحوش وكسب أكتر من 400,000 نقطة. أحد مساعدين العم قال إنه فحص إحصائيات سو هونج ووجد إنه بالكاد يلائم تير 1 early stage، يعني مستحيل يكون قتل كل الوحوش دي. الموظفة اقترحت البحث عن سو هونج، وراجلين من الحراس اتحركوا نحوه وطلبوا منه التعاون. قبل ما يوصلوا له سو هونج شاور بالرمح عليهم وقال لهم: انتوا فعلا ناويين تفتشوني؟ أنا طالب من ستار سيتي رقم 1. أول ما عميه سمع الكلام ده افتكر إن مدير المدرسة معروف إنه بيحمي طلبته بشراسة. هو عارف كويس جدا إن المدير ده مش سهل خالص، فمش منطقي عاديه. بس برضه شايف إن سو هونج مريب شوية، واعترف بينه وبين نفسه إن لو سو هونج هو اللي فعلا قتل كل الوحوش دي يبقى ده عبقري، واتهامه ظلم ممكن يعمل مشاكل كبيرة. بعد كده عميه قرب من سو هونج وقال له إن يه وفريقه اتنصب لهم كمين، وكمان قال إن في تقنية اتسرقت منهم ولازم يفتشوه. سو هونج ساعتها قرر يحط شرط. قال له إنه عايز 30,000 يوان لو ما لقوش حاجة عليه. هو كان واثق إن مفيش أي دليل ممكن يربطه باللي حصل. عميه وافق على الصفقة وقال لرجالته يفتشوه كويس. بعد التفتيش ما لقوش أي حاجة. عميه قال لهم يدوا سو هونج 30,000 اللي وعدوا بيهم. سو هونج كان مبسوط إن كل حاجة ماشية تمام، وده كله بسبب إنه حرق الكتاب قبل ما يخرج من الغابة. بعد التفتيش جهز نفسه يمشي، وكان مخطط للي هيعمله بعد كده.
راح لنهاية قاعدة المقاتلين، ولما استقر قرر يستخدم النقاط بتاعته. اتصدم لما شاف قد إيه عنده نقاط كتير، بس احتار يختار إيه. لاحظ إن الجسم المورتال بودي والروح السبيريت ما اتطوروش من الأول، فقرر يجرب ويحط نقاط فيهم. حط نقاط كتير في الجسم والباقي في الروح، وده عمل تغيير ضخم في جسمه حس بيه بنفسه. مهارة الروح كانت هتخليه يتحول لرجل ضخم وعضلاته كبيرة جدا، بس قدر يتحكم في التحول ويهديه. حمد ربنا إنه سيطر على الموضوع، لأنه مستحيل يشرح لحب حاجة زي دي. بعد ساعة سو هونج راح لاتحاد المقاتلين في المدينة، كلم الموظفة وقال لها إنه جاي يعمل اختبار المقاتلين. هي ردت بهدوء وقالت له إن حد هيجي يوديه، وفعلا موظف جه وخده لمكان الاختبار. وهو ماشي وسط الناس الكل استغرب إن واحد صغير زيه جاي يمتحن. الموظف قال له إن علشان ينجح لازم يكون عنده 100 فيتال بلاد وأكتر من 1000 قوة قتالية. الناس افتكرت إنه جاي يجرب بس. لما وصل شاف ناس بتسقط في الاختبار، بس واحد اسمه لي مينج نجح قدامه ب1000 قوة قتالية، واتضح إنه تلميذ جانج مينج مدرب ليون. المدرب نفسه استغرب إنه عنده طلبة كتير كده. الولد بدأ يتكبر على سو هونج وقال له إنه هيخش يمتحن دلوقتي، وكان فاكر إنه هيحرج نفسه. لكن أول ما عرف إن سو هونج نجح في اختبار الفيتال بلاد ب123 اتوتر شوية، لكنه طمن نفسه إن لسه اختبار القوة. سو هونج راح لجهاز قياس القوة وافتكر إنه قبل كده كسره في المدرسة، فقال يستخدم 40% من قوته، بس خاف لو كان قليل يفشل، فقرر يستخدم 50%. ضرب الجهاز اتخلع من مكانه واترمى في الحيطة. الكل اتصدم. لي مينج نفسه وقف مش فاهم ايه اللي حصل. الجهاز أصلا بيستحمل لحد 3000 قوة، وسو هونج عدى الرقم ده بسهولة. الكل قال عليه إنه وحش. في نفس الوقت رئيسة الاتحاد وو لينجيان كانت في مكتبها بتشتكي من قلة العباقرة، وخايفة منصبها يضيع لو ما لقيتش حد مميز. فجأة واحد دخل يجري وقال لها في وحش ظهر في اختبار المقاتلين. دماغها اشتغلت فورا، وده بالظبط اللي كانت مستنياه. بعد شوية سو هونج كان في القاعة بياخد تعليمات. قالوا له إنه هياخد هوية مقاتل وكمان مرتب. وفجأة وو ظهرت من فوق السلم وقالت لمساعدها يسيبها ليها. الموظف اتصدم إن الرئيسة بنفسها جاية علشان سو هونج. وو عرفت نفسها وقالت إنه يمشي معاها. هو وافق، بس استغرب إنها صغيرة كده ومع ذلك قوية جدا. لما وصلوا مكتبها وو قالت إن لي مدير المدرسة كان بيقول إن مفيش عباقرة عنده، لكن طلع بيكذب. سو هونج ساعتها سأل الست ليه جابته مكتبها، لأنه أصلاً كان جاي بس يسجل كمقاتل علشان ياخد المرتب الشهري ويتعلم تقنية توجيه. وقالت له يهدى شوية، لأنها بالفعل قالت للموظفين يخلصوا موضوع شهادة المقاتل وكمان المرتب الشهري بتاعه. وبالنسبة لتقنية التوجيه قالت له إنها هي بنفسها اللي هتعلمه. سألته هو يعرف إيه عن تقنيات التوجيه. سو هونج شرح لها اللي قراه في الكتب. وو قالت له إن اللي في الكتب مش غلط، بس الحقيقة إن تقنيات التوجيه أكبر بكتير من مجرد طرق تدريب. ادته مثال بتقنيتها هي Heavenly Flame Guiding Technique، وقالت إنها بتمتص طاقة النار الروحية، ورغم إنها بتقوي الجسم لكن كمان بتخلي هجماتها فيها قوة تدميرية بعنصر النار. وقالت له إنه لو قدر يخرج العنصر ده بره جسمه يقدر يزود مدى هجومه، لكن علشان هو لسه مقاتل مستوى أول فمجرد إنه يشيل جزء بسيط من القوة دي يعتبر إنجاز، فمش لازم يتعب نفسه ويحاول يغلف إيده بالنار زي ما هي عملت. سو هونج اتصدم لما فهم إن تقنيات التوجيه ممكن تستخدم في الهجوم، لأنه كان فاكر إنها بس لامتصاص الطاقة والتدريب، واستغرب إن الكتب ما قالتش حاجة زي كده. وكملت وقالت في 7 طاقات روحية في الكون: المعدن، الخشب، الماء، النار، الأرض، الرعد، والهواء. وقالت إن كل عنصر ليه مميزاته وعيوبه، لكن من ناحية القوة الهجومية الرعد رقم 1، المعدن رقم 2، النار رقم 3. وبعدين قالت له إن التقنية اللي يقدر يتعلمها بتعتمد على توافقه مع العنصر. سو هونج بدأ يفهم شوية وإنه ممكن يختار التقنية اللي عايزها.
وحطت كورة كبيرة على الترابيزة وقالت له دي كورة بلورية لقياس التوافق، وقالت إن كل ما الجزء المضيد فيها يكبر يبقى التوافق أعلى، وقالت إن المقاتلين العاديين غالباً مش بيعدوا 30%، وهي نفسها عندها حوالي 80%، وده رقم عالي جداً. لكن شايفة إن سو هونج كعبقري ممكن يعدي 90%. سو هونج مسك الكورة وكان عارف إنه لو وصل 90% يبقى ده شيء مرعب، وفجأة الكورة بدأت تنور. وو اتصدمت لما لقت النور مليها بالكامل، يعني سو هونج عنده 100% توافق مع عنصر النار. وو مسكته وسألته لو فاهم ده معناه إيه؟ قال لها لأ. قالت له إن ده معناه إنه يقدر يمتص طاقة النار من الكون بكفاءة 100% من غير أي فقدان. وقالت له إنها هي عندها 80%، يعني بتفقد 20% من الطاقة وهي بتمتصها، ورغم كده وصلت لمستوى خامس وبقت رئيسة الاتحاد. وقالت له إن إنجازاته أكيد هتعديها بكتير، واعترفت إنها ما كانتش متوقعة إن مكان بسيط زي المدينة دي يطلع عبقري زيه. وهي فرحانة، سو هونج كان بيفكر في عنصر الرعد لأنه مفضله، فجربه. الكورة نورت بالكامل تاني. وو وقفت مكانها زي التمثال مش مصدقة، مخها عمل كراش حرفيا، لأن سو هونج عنده 100% في عنصرين. وقبل ما تستوعب سو هونج قال لها إن عنصر الهواء كمان 100%. بعد شوية وو بقت مش قادرة تتحرك من الصدمة، لأن الحقيقة إن سو هونج عنده توافق مع كل العناصر وكلهم 100%. هي طول عمرها شايفة نفسها قوية، لكن قدام الوحش ده حست إنها عادية جدا. افتكرت وقت كانت بتحارب وحش ضخم بيهد المدينة، وفهمت إن علشان تهزم قوة مرعبة كده لازم قوة مرعبة زيها. وو كانت تايهة في التفكير لحد ما سو هونج قال إنه حرام يركز على عنصر واحد ويسيب الباقي، وسألها تنصحه يعمل إيه في تقنيات التوجيه. وو قالت له إن الطاقة محدودة، فالأفضل يركز على عنصر أو 2 بالكتير، وقالت إن في واحد زمان حاول يتعلم كل العناصر وبعد سنين لسه واقف عند مستوى أول. سو هونج قال لها إنه مش قادر يقرر دلوقتي، فحيجرب كل حاجة الأول وبعدين يختار. وو وافقت، بس حذرته ما يضيعش موهبته، وفجأة جابت سيرة امتحان المدرسة. سو هونج سألها ليه، فقالت له إن التوتر بين الأعراق زاد جدا، وفي احتمال حرب في أي وقت، وبسبب كده الدول كلها بتعمل معسكرات لتدريب العباقرة، وهي عايزة ترشحه لواحد منهم، لكن لازم يجيب الأول في امتحان المدرسة علشان تاخد له مكان. سو هونج اتصدم من كل الكلام، وافتكر إن الحرب دي هي اللي قتلت أهله، فقال لها إنه هيبذل أقصى جهده ومش هيسمح إن المأساة دي تتكرر تاني. لازم يبقى أقوى علشان يحمي الناس اللي حواليه. بالليل رجع البيت وقال لخاله وخالته على كل حاجة. فرحوا جدا إنه بقى قادر يعتمد على نفسه، وقال لهم إنه كمقاتل مستوى أول هياخد 10,000 يوان كل شهر، وقال لخاله إنه مش محتاج يتعب نفسه تاني. خاله فرح وقال إنه بقى عمود العيلة وهيعمل اللي يقول عليه. بالليل طلع السطح زي عوايده وجرب عنصر النار، قدر يطلع دخان، وده معناه إنه بدأ في التقنية. وفجأة ظهر قسم جديد في النظام خاص بتقنيات التوجيه، وده أكد له إنه فعلا اتعلمها. ولاحظ إن في مستويات للتقنية، وده استغربه لأنه وو ما قالتش كده، لكن فهم إنه هو بس اللي يقدر يطورها، وده خلاه متحمس جدا. بس المشكلة إنه مش عارف إزاي يطورها لسه. هو بدأ يفكر هل ممكن كمان يطور تقنيات الإرشاد باستخدام نقاط المارشال داو ولا لأ، وبما إنه مش فاهم الموضوع ده شغال إزاي، قرر الأول يجرب يزرع باقي تقنيات الإرشاد. سو هونج قعد وركز على تقنيات الإرشاد، لكن بعد كذا ساعة ما حققش أي تقدم، والسبب إن ال7 خصائص المختلفة كانوا بيتنافروا مع بعض. افتكر وقتها العبقري اللي وو اتكلمت عنه، اللي فضل عالق في المستوى الأول لعقود. رغم إن كل ال7 خصائص موجودين جواه، هو يقدر يستخدم خاصية واحدة بس في نفس الوقت، وأول ما يحاول يدخل خاصية تانية معاها الاتنين بيتصادموا بعنف وبعدها بيختفوا. بما إن سو هونج عارف إن البرق والنار شبه بعض، قرر يحاول يزرعهم مع بعض. بعد ساعات ما قدرش ينجح، فضل يحاول لحد تاني يوم، وفي الآخر قدر يسيطر على الاتنين مع بعض.
عمل كرة نار وفيها برق في إيده، وكان فخور بنفسه لأنه بعد ليلة كاملة من المحاولات أخيراً نجح. وقتها قرر إنه لازم يختبر القوة الجديدة دي. تاني يوم راح لساحة الاختبار علشان يختبر قوته على جهاز قياس القوة من المستوى الثالث، وبما إنه كان استخدم نص قوته تقريباً المرة اللي فاتت، قرر يستخدم 3 أعشار بس المرة دي. ضرب الجهاز، والمفاجأة إن الرقم عدى 2000. وقتها سو هونج فهم هو بقى قوي قد إيه. بعدها قرر يدمج قوة النار مع البرق ويشوف هيحصل إيه. ضرب الجهاز تاني، والمرة دي الجهاز اتكسر. سو هونج استوعب إن قوته بقت مرعبة جدا، لأنه اكتسب قوة غير طبيعية من دمج قدرتين مع بعض. وبدأ يفكر لو قدر يدمج ال7 خصائص كلهم هيبقى شكله إيه. رجع البيت وحاول يدمج 3 خصائص مع بعض، لكن فشل لأن الموضوع كان أصعب بكتير. جرب كل التركيبات اللي يقدر عليها، لكن مفيش أي تقدم. بدأ يتساءل هل رفع مستوى تقنيات الإرشاد ممكن يساعده ينجح في الدمج ولا لأ. وبما إن امتحان الشهر هيبقى تاني يوم، قرر إنه الأفضل يجمع أكبر قدر ممكن من نقاط المارشال داو قبل الامتحان. تاني يوم في المدرسة، المدير ليه كلم الطلبة وقال لهم إن الجبهات بقت مشتعلة جدا، وعلشان كده هيبقى في معسكر تدريب سنوي لاختيار وتدريب العباقرة. قال لهم إن المعسكرات دي بتقدم موارد ضخمة زي الحبوب، وكمان مدربين من مستوى جراند ماستر. وكشف إن أول 3 طلاب في امتحان الشهر هم اللي هيتأهلوا لمعسكر ستار سيتي. الطلبة اتحمسوا جدا، لكن سو هونج كان مهتم أكتر بالجراند ماستر مستوى 7. في الوقت ده صاحبه قال له إن ليو وتشين شان بقوا ممارسين فنون قتالية بالفعل. سو هونج اتصدم لأنه كان غايب 10 أيام بس، وهم قدروا يكسروا الحد ويوصلوا للمستوى ده. وقال إن المدير جاب المدرب تشين يديهم تدريب إضافي كام يوم. صاحبه فضل يحكي له عن إنجازاتهم، وده خلاهم ينافسوا بعض مين الأقوى. في نفس الوقت المدير والمدرب تشين لسه بيدوروا على الطالب الغامض اللي ظهر قبل كده، لكن بما إنهم مش لاقيينه بدأوا يفتكروا إنه مش من المدرسة أصلاً. فجأة جانج مينج وصل المدرسة ومعاه ليون ولي مينج. ابتدى يستهزئ بالمدير وقال له إن مستوى الطلبة السنة دي ضعيف. المدير سأله هو عايز إيه، فقال له إنه جايب تلاميذه علشان يتدربوا مع طلبة المدرسة ويعلموهم الأصول. المدير فهم فوراً إنه جاي يذلهم، لكن لو رفض يبقى كأنه بيقول إن مدرسته كلها ضعيفة. وهو بيفكر، ليون شاف سو هونج وسط الطلبة ووشوش لجانج مينج عليه. أول ما جانج مينج بص عليه واتأكد إنه هو، اتصدم. ما كانش متخيل إن سو هونج من نفس المدرسة، وفوراً قرر إنه ينسحب لأنه عارف إن تلاميذه مش هيقدروا عليه. لكن بدل ما يقول كده، لف وبدأ يهزر ويقول إن تلاميذه أغبياء ومش قد مستوى المدرسة. تشين ولي اتغاظوا جدا وفكروا إنه بيستهزئ بيهم، لكن هم مش فاهمين إن سو هونج شاف مستوى أعلى بكتير من قدراتهم. بعد شوية الامتحان بدأ. سو هونج واجه واحد اسمه بينج. الكل افتكر إنه هيخسر لأن خصمه شبه ممارس قتالي. الخصم حتى استهزئ بيه وسأله لو مستعد ينسحب، لكن قبل ما يكمل كلامه سو هونج ضربه ووقعه على الأرض في ضربة واحدة. الناس اتصدمت لأنه خلص عليه بضربة واحدة. افتكروا إنها صدفة، لكن سو هونج كمل وسحق كل اللي قبله بسهولة لحد ما وصل للنهائي. الكبار بقوا مستغربين هو طلع منين أصلاً. المدير لام نفسه لأنه ما خدش باله من الموهبة دي، والمدرب قال إنه حاسس إنه شافه قبل كده. في نفس الوقت تشين شان وتو كانوا بيحاربوا بعض علشان يحددوا مين هيوصل للنهائي. بسبب تقارب مستواهم كان صعب تحديد مين الأقوى، وهم بيتخانقوا كانوا بيستفزوا بعض مين الأول ومين التاني. فجأة تشين طلع خاصية النار ولفها حوالين إيده. الناس اتصدمت لأن النار من أقوى الخصائص بعد البرق، لكن تو فاجئهم أكثر لما طلع خاصية المعدن وهي أقوى من النار. هجم على تشين بهجمات سريعة جدا. تشين بدأ يضغط، والمدرسين فهموا إن تو كان مخبي قوته الحقيقية وقدر يهزمه. المدرب مدحه وقال إنه وصل لمرحلة ماينيوت سبتيليتي في 10 أيام بس. المدير قال خلاص مفيش داعي نشوف النهائي لأن سو هونج ملوش فرصة قدامه، والمدرب وافقه وقال إنه كان ممكن يبقى عنده فرصة لو كان عنده تقنية إرشاد. واحد من المدرسين راهن ب50,000 على سو هونج، والمدير قبل التحدي فوراً. بعدها سو هونج وتو وقفوا قصاد بعض في النهائي. تو استهزئ بيه وقال له إنه وصل بالحظ لأنه ما قابلش هو ولا تشين قبل كده،
وقال إن حظه خلص. سو هونج ما ردش عليه لأنه مبسوط أخيراً هيضرب بني آدم بعد ما كان بيقتل وحوش. تو قال له إنه لازم يفتخر إنه بقى التاني في المدرسة. سو هونج سأله مين الأول؟ تو اندفع وهو بيقول أنا طبعاً، وطلع قبضة ثاندر راش ب5 صدمات. الناس اتصدمت من القوة، لكن بدل ما يتهرب سو هونج وقف مكانه علشان يختبر قوة جسمه. الطلبة فضلوا يزعقوا للحكم وبيقولوا له ينقذ سو هونج لأنه خلاص هيتمسح من على وش الأرض. لكن فجأة سو هونج نط على تو والاتنين بدأوا يتبادلوا اللكمات. تو اتصدم لما اكتشف إن سو هونج واقف قدامه وبيقاومه بمهارة هو كمان. سو هونج فضل محافظ على نفس الشراسة، وتو بدأ يفهم إن سو هونج مش عيل سهل لأن كل لكمة منه كانت تقيلة جدا. المتفرجين اتبهروا لأن سو هونج مش بيستخدم أي تقنية قتالية، ومع كده واقف قدام تو لكمة بلكمة. وده خلى الكل يفهم إن قوة سو هونج مش طبيعية خالص. المدرب افتكر إن سو هونج عنده جسم مميز لأنه مستحيل قوته تكون مبالغ فيها كده. أما المدير ليه فكان فرحان إن مدرسته الزبالة أخيراً طلعت عبقري. ومع استمرار القتال تو قال لسو هونج إنه ما يحلمش إنه يكسب لأنه هو اللي هيكسب في الآخر. سو هونج لاحظ قد إيه تو متوتر ومصمم يكسب، ففهم إن قوته الجسدية لوحدها مش كفاية، فقرر إنه هو كمان يلعب بجد. قال له إنه هيبدأ ياخد الموضوع بجد طالما هو وراله قوته الكاملة. وفجأة سو هونج طلع خاصية البرق واندفع عليه. تو حس برعب لأنه ما كانش متوقع إن سو هونج عنده ورقة أخيرة بالشكل ده. حتى المتفرجين بقوا مش فاهمين إيه اللي بيحصل. المدرب صرخ من الصدمة لما شاف سو هونج بيتحكم في البرق بالشكل ده. بعد شوية تو بدأ يحس إنه بيتغلب لأن خاصية البرق بتاعت سو هونج أقوى من خاصية المعدن بتاعته. سو هونج قال له إنه هيوريه قوته الحقيقية، وفجأة أطلق 9 صدمات 9 resonances. الضربة مسحت تو تماما. الطلبة اتجمدوا من الصدمة في الأول، لكن لما فهموا إيه اللي حصل المدرج كله انفجر بالصريخ والهتاف. لي والمدرب فهموا ساعتها إن سو هونج هو نفس الطالب اللي اختفى منهم قبل كده. المدير قال إحنا مش قدام عبقري بس، إحنا قدام نجم تنين المدرسة. المدرب ضحك بتوتر وقال العباقرة المدللين في معسكر التدريب هيتصدموا صدمة عمرهم، وشبه سو هونج بتنين مكانه يحلق في السماء مش يغرق في بركة. المدير وافق وقال سو هونج مكانه على المستوى العالمي مش في حتة ريفية زي ستار سيتي. بالليل سو هونج رجع البيت وهو مبسوط، ولما أهله سألوه مين اللي خد المركز الأول قال لهم بكل فخر إنه هو. عمه سأله يعني هتروح معسكر التدريب؟ قال له أيوة. وفجأة خبط على الباب، فتحوا لقوا ست متكبرة بتقول إنها لي نيان من المدرسة. قالت لهم إن المدرسة بتاخد أول 3 للمعسكر وابنها جه رابع، وعرضت على سو هونج فلوس عشان يتنازل عن مكانه. طلعت 30,000 يوان وقالت دي الفلوس. كانت متوقعة إنهم يطيروا من الفرح، لكن وشهم كان بارد جدا. اتعصبت وصرخت وقالت إن المنافسة هناك مرعبة وممكن ناس تموت، وقالت إن اللي بيروحوا المعسكر بياكلوا حبوب عالية المستوى زي اللبان وبيستخدموا تقنيات قوية كأنها حاجة عادية. الكلام ده خوف خالته، وسألت سو هونج بجد الموضوع خطير كده؟ لكن عمه هداها وسأل سو هونج تقدر توعدني إنك هتبقى في أمان؟ سو هونج أكد له إنه هيكون بخير. الست استغربت إن الراجل مصدقه، لكنه قال له إنه قراره ولازم يثق فيه، وإنه لو مش وافق فيه يبقى ملوش حق يسميه من عيلته. وبكل بساطة قفلوا الباب في وشها، وهي مشيت وهي متغاظة وبتقول إن سو هونج هيتدمر. بعد ما مشيت سو هونج اعتذر لعمه إنه خبى عنه الخطورة بتاعت الموضوع، لكن عمه قال له عادي وإنه فاهم أكتر من شكله، وقال له إنه طالما قرر يواجه الصعاب هو هيدعمه. خالته ضربت جوزها وقالت لسو هونج أهم حاجة يرجع سليم. بالليل سو هونج طلع السطح يفكر، كان عارف إنهم قلقانين عليه فمش عايز يخذلهم، وقال لنفسه إنه لازم يبقى أقوى عشان يحمي حياته اللي تعب فيها. فتح نافذة الحالة، لقى عنده 285 نقطة دعو، بس مش كفاية، فقرر يركز على تقوية جسمه. حط نقاط في الجسد واتألم جامد، لكنه لاحظ إنه لسه ناقص 35% عشان يوصل للكمال. وفجأة لاحظ إن تقنيات البرق والنار وصلوا ليفل 2. افتكر إنه اتدرب عليهم بس كام يوم، فبدأ يشك إن في شروط تانية لرفع المستوى. قرر يرفعهم أكتر، وتاني يوم الصبح
وصل ليفل 3 في الاتنين، وكمان الدم الحيوي زاد 3 نقاط. قبل ما يمشي خالته قالت له يخلي باله ويرجع لو الموضوع خطر، لكن عمه قال له يروح ويكون الأول. وبعد ما مشي عمه أخيراً بين قد إيه هو قلقان. بعد شوية وصلت بعربية مكشوفة حمراء، قالت له يركب وحط رمحه ورا. كانت سايقة بسرعة رهيبة. سألها ليه عايزاه؟ قالت له إنها عايزة تحذره من المعسكر. قالت إن في مشاركين قربوا يوصلوا للمستوى الثاني، وإن أضعف التقنيات هناك من رتبة بي. سو هونج اتحمس بدل ما يخاف لأنه بيتعلم بسرعة. هي قالت له إنه موهوب جدا لكن ما عندوش نفس الموارد زيهم، وقالت له يتحمل الصعاب لأنه يقدر. سو هونج شكرها وهي انبهرت إنه هادي كده رغم كل ده. بعدها ال3 طلاب من المدرسة كانوا في عربية مع المدير رايحين لسلسلة جبال تيان لين. تشان قلقان، لكن المدير طمنه وقال له إن في جراند ماستر هناك، وقال إن الجبال مليانة وحوش قوية جدا حتى في مستوى جراند ماستر، وإن الوحوش هناك أشرس من أي مكان تاني. حتى مقاتل مستوى 2 ممكن يخاف يدخل هناك. وهم في الطريق حسوا بعيون بتراقبهم، وكان فعلا في وحوش في كل حتة. رغم كل ده سو هونج كان مبسوط بالفكرة. لما وصلوا لقوا طلبة كتير موجودين. الناس بصت لهم بنظرات مرعبة، لكن سو هونج تقدم وقال لأصحابه يمشوا وراه بثقة. وصلوا المخيم المؤقت، والموظف قال لهم يستنوا لحد ما الكل يوصل، وبعد كده هيبقى في امتحان دخول كمان. سو هونج اتفاجئ، لكن قبل ما يسأل الكبار وصلوا بعربيات فخمة وحراسة. البنت الحمراء اسمها ياو يان، ودي قارئة أرواح. الولد اللي لابس أبيض لين شينج من عيلة كبيرة وبيحب يستعرض. والتالت ابن حاكم المدينة تانو، وعنده 95% توافق مع النار. هو بيفكر إذا كان ممكن يطور تقنيات التوجيه باستخدام نقاط المارشال داو برضه ولا لأ. وبما إنه مش فاهم النظام شغال إزاي، قرر إنه يركز الأول على إنه يتدرب على باقي تقنيات التوجيه. سو هونج قعد وبدأ يركز، لكن بعد ساعات طويلة ملقاش أي تقدم، لأن ال7 عناصر المختلفة كانوا بيطردوا بعض. افتكر ساعتها العبقري اللي وو كانت بتتكلم عنه، اللي فضل سنين عالق في المستوى الأول، رغم إن كل العناصر ال7 موجودة جواه، إلا إنه يقدر يشغل عنصر واحد بس في نفس الوقت. وأول ما يحاول يدخل عنصر تاني معاه، الاتنين بيخبطوا في بعض بعنف وبعدين يختفوا. بما إن سو هونج عارف إن البرق والنار قريبين من بعض، قرر يحاول يدمجهم. قعد ساعات بيحاول ومفيش نتيجة، لحد اليوم اللي بعده أخيراً قدر يسيطر على الاتنين مع بعض. عمل كرة نار وفيها برق في إيده، وكان مبسوط جداً بنفسه لأنه بعد ليلة كاملة تعب أخيراً نجح. قرر يجرب القوة الجديدة. تاني يوم راح ساحة الاختبار عشان يجرب على جهاز قياس قوة من المستوى الثالث. المرة اللي فاتت كان استخدم نص قوته تقريباً، فالمرة دي قرر يستخدم 30% بس. ضرب الجهاز ضربة جامدة والنتيجة كانت فوق 2000. ساعتها فهم هو بقى قوي قد إيه. بعد كده قرر يدمج النار مع البرق ويشوف هيحصل إيه. ضرب الجهاز تاني، والمرة دي الجهاز اتكسر. سو هونج أدرك إن قوته بقت مرعبة جدا، لأنه قدر يخلق قوة استثنائية من دمج عنصرين. وبدأ يفكر يا ترى لو قدرت أدمج ال7 كلهم هيحصل إيه؟ رجع البيت يحاول يدمج 3 عناصر لكن فشل. الموضوع كان أصعب بكتير. جرب كل التركيبات اللي يقدر عليها ومفيش أي تقدم، فبدأ يشك إن يمكن رفع مستوى تقنيات التوجيه يساعده. وبما إن الامتحان الشهري بكرة، قرر إنه الأفضل يجمع أكبر عدد ممكن من نقاط المارشال داو. تاني يوم في المدرسة، لي وقف قدام الطلبة وقال لهم إن الجبهة بقت متوترة جدا، وبالتالي هيبقى فيه معسكر تدريبي سنوي لاختيار العباقرة وتدريبهم. المعسكر ده فيه موارد ضخمة زي الحبوب القوية ومدربين كبار جدا. وأعلن إن أول 3 في الامتحان الشهري بس هم اللي هيدخلوا معسكر ستار سيتي. الطلبة اتحمسوا جدا، لكن سو هونج كان مركز أكتر على موضوع الجراند ماستر من المستوى ال7. صاحبه قال له إن ليو وتشين شان بقوا ممارسين مارشال بالفعل. سو هونج اتصدم لأنه كان غايب 10 أيام بس وهم سبقوه. عرف إن المدير جاب المدرب تشين يديهم دروس إضافية، وفي نفس الوقت المدير وتشين كانوا لسه بيدوروا على الطالب الغامض اللي ظهر قبل كده.
فجأة جانج مينج وصل المدرسة مع تلميذه ليان ولي مينج. بدأ يسخر من المدير ويقول إن مستوى الطلبة السنة دي ضعيف، وأعلن إنه جايب تلاميذه يتباروا مع طلبة المدرسة. المدير فهم إنه بيحاول يهينه، لكنه لو رفض هيبان إن مدرسته ضعيفة. ليان لمح سو هونج وسط الطلبة وهمس في ودن جانج. أول ما جانج بص عليه اتصدم لأنه ما كانش متوقع إنه من المدرسة دي. فوراً قرر ينسحب لأن تلاميذه مش هيقدروا عليه. بس بدل ما يبان ضعيف قال إنه كان بيهزر وإن طلبة المدرسة أحسن من تلاميذه. تشين ولي كانوا هينفجروا من الغضب فاكرين إنه بيستهزئ بيهم، لكن الحقيقة إنه كان مرعوب من سو هونج. بدأ الامتحان وسو هونج واجه واحد اسمه بينج. الكل توقع إنه هيخسر لأنه شبه ممارس مارشال. الخصم استهزأ بيه وسأله لو مستعد يستسلم، لكن قبل ما يكمل كلامه سو هونج ضربه ووقعه بضربة واحدة. الكل اتصدم، افتكروا إنها صدفة، لكن سو هونج كمل وكسب كل اللي قدامه بسهولة لحد ما وصل للنهائي. ليه لام نفسه إنه ما لاحظش العبقري ده بدري، والمدرب حس إنه شافه قبل كده. في الناحية التانية تشين سان وليو كانوا بيتخانقوا عشان يحددوا مين الأقوى. قوتهم كانت متقاربة جدا، وفجأة تشين طلع عنصر النار ولفه حوالين إيده. الناس اتفاجئت لأن النار من أقوى العناصر، لكن ليو صدمهم أكتر لما طلع عنصر المعدن وهو أقوى من النار في التدمير. هجم على تشين بسرعة رهيبة، والمدرسين فهموا إنه كان مخبي قوته من الأول. المدرب مدحه وقال إنه أتقن إخراج العنصر في 10 أيام بس. المدير قال مفيش داعي نشوف النهائي لأن سو هونج ملوش فرصة قدامه. واحد من المدرسين راهن ب50,000 على سو هونج، والمدير قبل التحدي. وصل النهائي وليو استهزأ بسو هونج وقال له إنه محظوظ إنه ما قابلوش بدري. سو هونج كان ساكت لأنه مبسوط إنه أخيراً هيضرب بني آدم بعد ما كان بيقتل وحوش. ليو قال له إنه يفتخر إنه التاني في المدرسة، وسو هونج سأله طيب مين الأول؟ ليو هجم وقال أنا، وضرب ضربة ثاندر راش ب5 اهتزازات. سو هونج قرر ما يتهربش ووقف يستقبل الضربة عشان يختبر جسمه. الطلبة ساخوا للحكم ينقذه لأنهم فاكرينه هيموت، لكن سو هونج قفز ناحية ليو وبدأوا يتبادلوا الضربات. ليو اتصدم إن سو هونج واقف قدامه بندية وكل ضربة منه تقيلة جدا. الناس اتبهرت إنه مش بيستخدم تقنيات ومع ذلك مكافئه. المدرب قال إنه عنده جسد غير طبيعي. ليو قال له ما يتوهمش إنه هيكسب، لكن سو هونج قرر يطلع قوته الحقيقية. طلع عنصر البرق وهجم. ليو خاف لأنه ما كانش متوقع ده. سو هونج كان أقوى لأن البرق أقوى من المعدن، وقال له إنه هيوريه ورقته الرابحة وضربه ب9 اهتزازات ودمره تماما. الكل اتصدم وبعدين انفجروا من الحماس. المدير قال ده مش عبقري، ده تنين المدرسة. تشين ساعتها استخدم هالته الجبارة عشان يتواصل مع المتقدمين وعرف نفسه وقال إن هو المسؤول عن التقييم، وطمنهم إنهم مفيش حاجة تقلقهم منها لأنه هو اللي هيحميهم. أول ما سو هونج شاف قد إيه تشين قوي رفع سقف طموحه على طول. بعد شوية تشين رجع للمعسكر وباقي المدربين كانوا مستنينه يرحبوا بيه. قعدوا يمدحوا فيه ويقولوا إنه قوي جدا لدرجة إنه قدر يهزم ملك وحش الصخور الذهبي اللي معروف بقوته الجسدية المرعبة. تشين أذلهم يبطلوا تملق ويجوا معاه غرفة التحكم عشان يشوفوا مين اللي قدر يستحمل هالة الوحش. أول ما دخلوا غرفة التحكم شافوا إعادة للي حصل وقت ما الوحش أطلق هالته. تشين لاحظ إن تانيو قدر يثبت مكانه ويستحمل الهالة. طلب بياناته وأحد المدربين قرا ملفه. تشين اتفاجئ لما عرف إن تانيو ابن حاكم المدينة اللي دايما بيخلف فاشلين، وما صدقش إن الراجل ده أخيرا خلف ابن موهوب. أما سينجي فقدر يهرب من الهالة بحركته السريعة، وبحسب التقرير عنده 96% توافق مع عنصر الرياح. وشياو اللي بتستخدم قوة ذهنية قدرت تتحمل الهالة بعقلها. بعد ما شاف التلاتة تشين اقتنع إن عندهم مواهب رهيبة، لكنه سأل في حد تاني قدر يستحمل الهالة؟ المساعدة بدأت تقرأ أسماء الناس اللي قدروا يستحملوا، وبعد قايمة طويلة مملة قالت إن كلهم قوتهم مستوى أول، وده السبب إنهم ما أغماش عليهم. تشين ما تأثرش لأنهم كلهم من عائلات كبيرة، فسأل
طب في حد من خلفية عادية قدر يستحمل؟ المساعدة قالت إن طلبة المدارس العادية لسه في بداية المستوى الأول، وكانت هتبدأ تتكلم عن مدرسة ستار سيتي، لكن تشين وقفها وقال إنه سمع كفاية لأن المدرسة مش قد اسمها. فجأة مدرب تاني لاحظ سو هونج على الشاشة وهو بيقتل وحوش. كان لسه متأثر بهالة الوحش ومع كده كمل صيد. المدربة بصت على بياناته وفجأة اتجمدت من الرعب وقالت سو هونج ده وحش. المدرب التاني افتكرها بتبالغ وخد التقرير منها، وأول ما شافه هو كمان اتجمد. تشين استغرب إزاي 2 مقاتلين مستوى 5 مرعوبين من تقرير. قرر يبص بنفسه، وأول ما شاف هو كمان اتصدم، لدرجة إنه بدأ يشك إن سو هونج ده أصلاً بني آدم. سو هونج عنده توافق مع كل العناصر، وده يخليه نوع مختلف تماماً من الوحوش. التقرير كاتب كل قدراته وكمان إنه بيدرب على ال7 عناصر مع بعض. تشان اتحمس جداً وقال إحنا كده ضربنا الجاك بوت بتاع الألفية. بس بعد كده لاحظ حاجة غريبة. قال إن الحيوية بتاعته بس 120، وده مش منطقي مع موهبته. المدربة فكرته إنه بيتدرب على ال7 عناصر مع بعض. تشين اتجنن وقال وده السبب اللي موقفه، حتى لو ملك عمل كده هيتدمر. وسأل نفسه هو وو ما فهمتوش النظام؟ فجأة مساعد دخل وقال إن الطلبة بدأوا يوصلوا. تشين خرج بسرعة يشوفهم، وكالعادة ال3 العباقرة وصلوا الأول بعد 6 ساعات بس. بعدهم باقي المتقدمين بدأوا يوصلوا، وقبل نهاية الوقت ب30 دقيقة كل الناس وصلت ما عدا سو هونج. الباقيين قالوا إن أي حد لسه ما وصلش ما يستحقش يدخل المعسكر. تشين من جواه كان قلقان جدا، ليه سو هونج لسه ما وصلش؟ بدأ يخاف إن الموهبة النادرة دي تضيع منه. وقبل ما الوقت يخلص بشوية سو هونج ظهر. كان مركز جدا في تجميع النقاط لدرجة إنه نسي الوقت، وكان شكله مرعب، كله دم وأشلاء وحوش من فوق لتحت. الطلبة ضحكوا عليه وافتكروا إنه اتبعدل. العيال اللي كانوا عايزين ينتقموا منه وصلوا برضه، لكن قرروا يستنوا جوه المعسكر. أول ما الوقت خلص المسؤول جمعهم وقال إن أي حد ما وصلش يبقى سقط، وبما إن الكل موجود بدأ يشرح نظام المعسكر. قال إن في أماكن مهمة زي غرفة تدريب الجاذبية وغرفة تدريب الحركة وقتال الوحوش وقاعة الفنون القتالية، وفي القاعة دي يقدروا يبدلوا نقاطهم بحاجات زي تقنيات وأسلحة وحبوب لحد رتبة معينة. سو هونج لما سمع كده اتأكد إن اختياره يجي المعسكر كان صح، لكن استخدام الحاجات دي محتاج نقاط مساهمة واللي بتتجمع من اجتياز التدريبات، ولو نجحت بدرجة عالية تاخد مكافآت إضافية. بما إن الوقت اتأخر قال لهم يروحوا يناموا أو يتدربوا لو عايزين. المصابين راحوا معاه للسكن وسو هونج راح أوضته. دخل لقى إنها أوضة لوحده، وده عجبه جدا لأنه هيتمرن براحته. نام على السرير وقرر يكمل تطوير جسمه لأنه بقى معاه نقاط كفاية. حط كل النقاط وجسمه سخن لدرجة إنه حس إنه بقى حمم، لكن في الآخر نجح التطور. حس بطاقة رهيبة جواه لكن قدر يتحكم فيها. بص في السيستم لقى إنه أخد لقب جسم الطاغية، وده أقوى جسم من ناحية القوة. بس بما إن الروح عنده 0%، فهم إن لسه فيه تطوير قدامه. قرر يجرب قوته، مسك الرمح لكنه اتكسر في إيده بسهولة. اتضايق لأنه غالي جدا، وبعدين افتكر إنه أصلا ما اشترقهوش. فهم إنه لازم يجمع نقاط بسرعة عشان يجيب رمح رتبة A. بدأ يفكر يا ترى أقدر أشيل كام لو لبست سترة تقيلة. في نفس الوقت تانيو كان شايل سترة وزنها 3 طن وبيقول إنها خفيفة. الكل اتصدم لأن المقاتل العادي يشيل شوية 100 كيلو بس. حتى شياو وسانجي اعترفوا إن قوته مرعبة. تشين والمدربين كانوا بيتفرجوا ومبهورين. المساعدة سألت تشين إمتى نروح نقابل سو هونج ونفهمه خطورة تدريب ال7 عناصر؟ تشين رد وقال إنهم ما ينفعش يتعاملوا معاه بشكل مباشر، لأن العباقرة بيبقوا عندهم كبرياء، ولو قالوا له كده على طول الموضوع هيجيب نتيجة عكسية. تشين شايف إن الحل الصح هو إنهم يستخدموا طرق غير مباشرة تخليه يكتشف بنفسه إن الطريق اللي ماشي فيه غلط، وساعتها هو بنفسه هيقرر يسيبه. بعد كده
تشين بص للشخص التاني وسأله إذا كانوا جمعوا المقاتلين اللي هيعملوا الهجوم الليلي. الراجل رد وقال إن الموضوع محتاج شوية وقت، لأنهم لازم يظبطوا توزيع الناس بحيث يناسب قوة كل طالب، وفكرة إنهم لسه مخلصين اختبار ولو دخلوا في هجوم ليلي فوراً أكيد هيتوتروا ومش هيستحملوا. لكن تشين قالوا يخصص مقاتل مستوى أول متقدم لسو هونج، لأنه عايزه يتسحق تماماً ويتغلب عليه بشكل ساحق، وبعد ما يتدرب هيشرح له عيوب إنه يتدرب على ال7 تقنيات مع بعض، وساعتها هيقبل كلامه. المساعدين قلقوا وقالوا إن ده ممكن يكسر طريقه قداه لأن روحه ضعيفة، لكن تشين رفض الكلام ده وقال إنه بيعمل كده لمصلحته، ولو قلبه انهار يبقى هو ضعيف من الأساس. بالليل سو هونج خرج من أوضته وشاف مجموعة من المتقدمين ماشيين ورا تانو لأنه رايح يتدرب في غرفة الجاذبية. بما إن الكل راح يتفرج عليه المستودع بقى فاضي. جوه كان فيه صندوق فيه أساور تسجيل النقاط، كل واحد لازم يلبس واحد. سو هونج خد واحد ولبسه وبعدين راح عند السترات الثقيلة. اتفاجئ لما لقى إن أثقل سترة وزنها 10 طن. اتصدم وسأل نفسه دي معمولة من إيه ومين المجنون اللي يلبس حاجة زي دي؟ حاول يلبسها لكنه حس إنها تقيلة جدا عليه، حتى لو قدر يلبسها هتأثر عليه بشكل كبير. فقرر يلبس سترة 5 طن ولقى إنها خفيفة عليه. جري بيها شوية وحس إنها مناسبة جدا ليه، لكن كان فضولي يعرف تانو والباقي لبسوا كام، وهو مش عارف إنه أقوى منهم بكتير لأنه فاكرهم أقوى منه، فقرر يروح يتفرج عليهم عشان يتعلم. في نفس الوقت باقي الطلبة كانوا مبهورين بتانو لأنه دخل غرفة الجاذبية بسترة 3 طن وظبط الجاذبية على 2x، يعني بيتمرن على وزن 6 طن، ورغم إنه بيتعب إلا إن ده كان مبهر جدا. لما عرف كده فهم إنه كان فاهم غلط قوة جسد الطاغية. فجأة تشين وتو جم وسألوه ليه مش داخل غرفة الجاذبية، وقالوا إنهم خايفين يدخلوا لأن المنافسين أقوياء جدا. بما إنهم خايفين سو هونج قرر يدخل بنفسه. الطلبة استغربوا وقالوا شكله مجنون. بعضهم افتكر إنه مش لابس سترة أصلا بسبب الجاكيت، فضلوا يستهزئوا بيه وهو ساكت ودخل. غرف الجاذبية غالية جدا ومش موجودة غير عند العائلات الغنية، فسو هونج مش ناوي يضيع الفرصة. بما إنه لابس 5 طن لو حط الجاذبية 2x يبقى 10 طن، وده هيبقى صعب جدا، فقرر يحطها على 1.5x. برضه حس بضغط رهيب لدرجة إنه كان هيقع. كان بيتألم والناس بتضحك عليه فاكرينه مش لابس سترة، ولما افتكروا إنه آخر واحد وصل قالوا أكيد ضعيف. بدل ما يستعرض قعد مكانه وبدأ يتدرب تحت الضغط. بعد ساعتين قدر يطور كل العناصر ما عدا النار والبرق، وكمان الحيوية زادت من 126 ل 130. انبهر جدا وفهم إن باقي الغرف فيها فوايد برضه. حاول يقف بالعافية والناس لسه بتضحك عليه. فجأة شال الجاكيت لأنه حران، وهنا بس الناس لاحظت إنه لابس سترة، لكن قالوا أكيد خفيفة مش أكتر من 500 كيلو. في ناس بدأت تشك إنه قوي، لكن برضو شايفين إنه أقل من تانو. بعد شوية تانو خرج والكل جري عليه يمدحه. كان مرهق جدا بعد ساعتين تدريب. رمى السترة وبدأ يستعرض عضلاته. سينجي جي وقال له إنه أقوى واحد في القوة، لكن في السرعة هو اللي هيكسب. تانو اعترف إن الرياح بتدي سينجي ميزة. سو هونج سمع عن تقنيات الحركة رتبة وقرر يروح يشوف. شاف سينجي بيستخدم تقنية السحابة البجعة الطائرة. الكل اتصدم لأنه شغلها على أعلى مستوى صعوبة. حركته كانت ناعمة جدا لدرجة إن بتلات بدأت تظهر حواليه. سو هونج على طول سجل المقلوبة في السيستم وبدأ يقلد الحركة. الناس ضحكت عليه وقالوا مستحيل يتعلمها كده. هو تجاهلهم وكمل، ومع كل محاولة مستواه بيعلى لحد ما السيستم قال له إنه تعلمها وبقى مستوى مبتدئ. فرح جدا إنه تعلم تقنية رتبة لكن قال إنها استعراضية زيادة ومحرجة شوية، ولأنه ما شافش النسخة العادية فمضطر يقلد نفس الأسلوب. رجع لوعيه وقال ملوش لازمة يدخل غرفة السرعة، وفكر يروح غرفة الوحوش عشان يجمع نقاط. فجأة لاحظ إن الناس بتبص عليه
ولما سمعهم فهم إنه كان بيعمل الحركة بنفس استعراض سينجي. جري فوراً من الإحراج، وهو ماشي حس إن حد بيتبعه، وفعلاً طلعوا التوأم اللي عايزين ينتقموا منه. قرروا يستنوا عند باب الوحوش ويضربوه. في نفس الوقت شياو وتانوو بيتحدوا بعض مين يقتل وحوش أكتر. سو هونج واقف يتفرج لأنه عمره ما شاف مستخدم تحريك ذهني. شياو دخلت وبدأت تطير. سو هونج اتصدم لأن ده مستوى جراند ماستر، فهم إنه ده بسبب قوتها الذهنية، وفجأة بدأت تقتل الوحوش بأشعة ضوء. وحش حاول يهجم عليها من ورا، لكنها مسكته في الهوا وقتلته بسهولة. سو هونج فهم إن الأشعة دي خناجر. بعد كده وجهت أفعى عملاقة وطلعت سيف ضخم من الضوء وقطعتها نصين. سو هونج اتصدم لأنه ما شافش معاها سلاح أصلاً، وفهم إن ده لأن مستخدمين التحريك الذهني مرعبين. سينجي قال إن دي تقنية قتالية خاصة بيهم، رتبتها عالية جدا. الناس اتفاجئت وسألوه إزاي عارف، وسألوه لو تانو عنده تقنية رتبة قال لهم الكل اتصدم أكتر. سو هونج فهم إن المعسكر مليان تقنيات قوية جدا، وفرح إنه جاء المكان الصح. بص على تانو لقى إنه بيقتل الوحوش من غير تقنيات، فهم إنه لسه مخبي ورقته الرابحة. سو هونج كان عايز يتعلم منه، وكان نفسه يبقى زي شياو، لكن عارف إن قوته الروحية لسه ضعيفة. بما إن لازم يكون عنده قوة روحية أكتر من 100 نقطة، سو هونج فهم إنه لسه ناقصه 73 نقطة، وبكمية النقاط اللي محتاجها قرر بينه وبين نفسه إنه هيتحدى المنطقة كلها، وده معناه إنه داخل على مجزرة حرفياً. دخل أوضة الوحوش، والاتنين اللي عايزين ينتقموا منه وقفوا برها مستنيين يعلموه درس. لكن أول ما شافوا عدد الوحوش المرعب اللي ناوي يواجههم مخهم علق. الاتنين افتكروا إنه اتجنن رسمي، لأن مواجهة عدد كبير كده من الوحوش معناها موت أكيد. اتوتروا وبدأوا يفكروا حتى يجيبوا مدرب ينقذه، بس بالنسبة لهم كان خلاص اتأخر، لأنهم متأكدين إنه هيتقطع حتت. جوه أوضة الوحوش سو هونج استفز الوحوش، فكلهم هاجموا عليهم مرة واحدة. نط لورا بسرعة وتفادى أول هجوم، وبعدين اندفع عليهم. ضربهم ضربات قوية لدرجة إن أحشائهم اتقطعت. الاتنين اللي بره وقفوا مبهوتين، لأن اللي بيعملوا ده حتى تقنيات متوسطة صعب تعمله. وفجأة واحد منهم لاحظ حاجة: سو هونج بيستخدم حركة مألوفة. ساعتها فهموا إنه نسخ تقنية سينجي وبيستخدمها. قعدوا يتخانقوا ويقولوا مستحيل، وبعدين استسلموا للحقيقة: ده مش موهبة عادية، ده وحش. واحد منهم قال نسيب موضوع الانتقام خالص، والتاني وافر فوراً. وفجأة الأول حب يغير رأيه، لكن صاحبه أشار له على اللي سو هونج عمله. بصوا ولقوه خلص على كل الوحوش في دقايق. سو هونج من ناحيته كان بيبص على النقاط اللي خدها، ولقى إنها قليلة. فهم إن كل ما يقوى النقاط بتبقى أصعب في التجميع. وقبل ما يرتاح حتى دقيقة طلعت وحوش تانية. وقف فوراً لأنه ما عندوش رفاهية الراحة. واحد من الوحوش حاول يهجم عليه من ورا، لكنه لف بسرعة وضربه موت. طلع منه هالة مرعبة خلت الوحوش تتردد، بس هو ما ادالهمش فرصة. كان محتاج نقاطهم، فدخل فيهم إبابة كاملة. بره الاتنين قرروا إنهم يتحولوا من انتقام لمسامحة. وخافوا يقابلوه تاني، فمشيوا بسرعة. عدوا على أوضة القتال. واحد سألهم خلصتوا الانتقام؟ ردوا بتوتر، لكن من جواهم كانوا مبسوطين إنهم لسه عايشين. في نفس الوقت شياو وتانو خرجوا من أوضة الوحوش. تانو جاب 280 نقطة، شياو جابت 270. الناس قعدت تمجد فيهم. ومن ناحية الستر تانو 100 نقطة، شياو 50 نقطة، الباقي أقصى حاجة 30. بس الاتنين بس اللي عارفين الحقيقة إن في وحش جوه المعسكر أقوى من التلاتة دول كلهم، وهو سو هونج. بعد ساعة سو هونج ساب وراه الجبل جثث، وكان خلاص بيتعب ولسه ما وصلش لهدفه. بص في السوار لقى إنه جاب 700 نقطة. من غير تردد راح جناح التقنيات. دخل وقعد يقرأ الأسعار. اتصدم إن تقنيات غالية جدا. الموظفة كانت شايفاه مفلس أصلا. قال لها عايز حبوب تجميع الروح،
وسألها بتقوي الروح بجد؟ قالت له بس مرة واحدة بس. طلب حبة مستوى 4، ولما شافت نقاطه اتصدمت. ادته الحبة وسألها على رماح، واشترى كل حاجة لحد ما صفر نقاطه. طلع الرمح سي رانك مزدوج نار، فتح العلبة، بلع الحبة، وفجأة حس بتغيير رهيب، وقال لنفسه أنا هبقى مستخدم روح. كل أعصابه ارتاحت، دماغه بقت صافية جدا، بقى حاسس بكل حاجة حواليه. لما التأثير خلص لقى إن قوته الروحية زادت 24 نقطة. حسبها ولقى إنه حتى لو استخدم كل نقاطه هيفضل ناقص 0.5% بس، يعني محتاج 5 نقاط بس، يعني وحش واحد. اتحسر إنه ما قتلش واحد كمان، بس خلاص قرر ينام ويكمل بكرة. في نفس الوقت في مخزن المعسكر، المدربين اللي هيعملوا الهجوم الليلي اتجمعوا. كل واحد استلم هدفه. واحد اتصدم إنه مسؤول عن سو هونج اللي عنده 123 حيوية بس. أصحابه قالوا له إزاي اتحطيت مع واحد ضعيف كده؟ واحد قال يمكن غلطة. ساعتها تشين دخل وقال مش غلطة، وقال لهم إن سو هونج مش بسيط، قوته القتالية زي مقاتل متقدم. الكل اتصدم، إزاي واحد ب100 بلس حيوية بس يوصل لكده؟ تشين قال للمدرب هتفهم لما تقتله. الراجل لسه بيتذمر. تشين ضربه على دماغه وقال له ادخل عليه بكامل قوتك من الأول، مش عايزه يشك إنه ضعيف. المدرب لسه مش مصدق إنه مطلوب منه يقاتل طفل ضعيف بالشكل ده. الراجل ده كمان سأل تشين انت عندك مشكلة مع سو هونج؟ وقال له كمان انه مش هيبقى مسؤول لو هو كسره. تشين ابتسم لما سمع الكلام وقال له اضربه على الآخر وخلي عندك مكافأة. الراجل وافق، ومن جوه مش قادر يستنى يتعامل مع سو هونج. لحظات بعد كده الغزاة راحوا للسكن يعملوا تدريبات. سو هونج سمع صخب من بعيد، وهو لسه بيفكر في اللي بيحصل الباب اتقطع على ايده من الراجل اللي عايز يهجمه. هو قرب يتقطع نصين، بس الراجل اختفى قبل ما يضربه. سو هونج بسرعة مسك الرمح وابتدت معركة بين الاتنين. سو هونج كان بيفكر يا ترى المعلم جين فونج قوي قد ايه. جين فونج ابتدى يتفاخر بقوته وقال له احسب نفسك مش محظوظ انك وقعت في ايدي. وهنا سو هونج فهم ان الراجل ده من عرق المريد. ابتسم سو هونج، ده بالظبط اللي كان بيدور عليه. حسب انه لو غلب جين فونج هيقدر يجمع اخر 5 نقاط ليبقى تيلوكايناتيك. جين فونج اتصدم لما شاف سو هونج عامل وضعية قتال، فاستغرب، اتجنن فعلا. أسلحتهم تقاطعت، وجين فونج اكتشف إن قوة سو هونج مجنونة. حقيقة قوته قريبة من مقاتل مرحلة متقدمة، وجين فونج أكد إن رئيسه مكذبش. بس لاحظ حاجة غريبة، مقاتل مرحلة واحدة مش المفروض يبقى عنده قوة زي دي. سو هونج كان بيبذل أقصى جهده لأنه عمره ما قاتل حد في مستوى متقدم قبل كده. لوح بالرمح والهالة حواليه، وجين فونج اتراجع خايف. ابتدى يندم، فهم إن سو هونج مش هزار. مع ذلك جين فونج خبرة كبيرة ويعرف إيه يعني قتال بينهم. أطلق فنونه النارية والسيف اتحول لنار بنفسجية. سو هونج اتفاجئ، دي المرة الأولى يشوف حاجة زي كده. جين فونج اندفع عليه وهو بيستفزه، إزاي ناوي تقف ضربة النار اللي اسمها الفليمين سلاش؟ لكن سو هونج عنده خطة. غطى نفسه بالبرقة قبل ما يصد هجوم جين فونج واندفع بيه لورا. الحيطة ورا جين فونج اتكسلت من قوة الصد، وجين فونج اتعرق زي الماعز. مش مصدق ان سو هونج صد ضربته بالنار باستخدام البرق. اعترف ان سو هونج ده طفل موهوب ومرعب، بس لسه مزح وقال له باين عليك ضعيف في البرق بالرماح. سو هونج اعترف فعلا انه مش قوي فيها، بس قرر يعمل حاجة اكبر، دمج الصفتين برق ونار. جين فونج اتجنن، عمره ما فكر ان دمج الصفات ممكن، لكن سو هونج عملها بكل سهولة قدام عينيه. جين فونج اتصدم تماما، كان دايما فاكر ان دمج الصفات أسطورة مش حقيقية. لما سو هونج اندفع ناحية الهجوم حاول يرد بكامل شرفه، لكن قوة سو هونج غلبته وسحقته عبر الحيطة ووقع على الأرض. بما انه غلب جين فونج خد 7 نقاط، وسو هونج ابتسم، النقاط دي هي اللي محتاجها ليبقى تيلوكايناتيك. قبل ثواني تشين والست المحاربة كانوا بره السكن مستنيين تقرير.
تشين كان فاكر إن سو هونج لازم يتكسر جامد، وبعدها يقدر يقنعه يركز على تقنية واحدة بدل تعدد التقنيات. وفجأة جين فونج اتدفع من الحيطة ووقع قدام المعلم الأكبر، مختفي تماماً ووشه كله مطحون. الست والمحاربين الكبار اتصدموا. سو هونج غلب جين فونج بالسهولة. في نفس الوقت التلاتة العباقرة خلصوا من خصومهم ووقعوا كمان عبر الحيطة زي سو هونج. التلاتة خرجوا وقالوا كان المفروض تبعتوا أقوى، دول ضعاف جدا. طنطو لاحظ إن في 4 مدربين وقعوا على الأرض، والرابع اتغلب أسرع منهم. سينجي اعتقد إن جين فونج ضعيف عشان كده خسر، لكن الست المحاربة عارفة إن جين فونج أقوى ال4. تشين مش متفاجئ من التلاتة، لكنه عارف إن سو هونج مرحلة أولى فقط، يواجه خصم مستوى 2 المفروض صعب، لكنه خلص أسرع منهم. اتسائل إزاي عمل ده؟ وفجأة موظف جري وقال لتشين إن حاجة حصلت. تشين فكر إن طالب اتقتل وقال عادي، لكن الموظف قال لأ، سو هونج استخدم دمج الصفات مع جين فونج. تشين في البداية استهتر، لكن لما فكر كويس شد الموظف وقال له مصدق؟ الموظف قال فعلا، استخدم البرق والنار لهزيمة جين فونج، واللي شافه على الشاشة يقدر يسأل جين فونج لو شككت. جين فونج رجع وعرف يشهد. سو هونج استخدم دمج الصفات. المعلم الأكبر اتجنن، قال العبقري الوحيد اللي عمل دمج الصفات قضى 12 سنة، وسو هونج عمله في شهر واحد. المعلم الأكبر اتحمس وقال سو هونج ده عبقري سماوي نزل للأرض بشكل بشري. الست سألت تشين دمج الصفات فعلا قوي كده؟ تشين قال أول واحد عمله قدر يسيطر على مقاتلين مستوى 2 وهو لسه مستوى 1. الست سألت ليه الموضوع مش مشهور؟ تشين قال دمج الصفات صعب جدا وممكن يخرب تنمية المرء، يعني الشخص يفضل محبوس في مستوى 1 طول حياته. لكن اتفاجئوا سو هونج عمله في شهر. ده بيوري قد إيه مستوى استيعابه مجنون. سو هونج عنده كل الصفات، يعني لو جمعهم كلهم هيكون قوي جدا. تشين شايف إنه يقدر يسيطر على أباطرة المريد بضربة واحدة. مساعديه قالوا له اهدى، دمج 2 صعب كده. تشين اعتذر عن حماسه وقال مش هسمح له يزرع كل ال7 عشان هيقف عند دمج 3 صفات وده خطر. الراجل ذكر إن سو هونج غلب جين فونج بقوة ساحقة، والمعلم الأكبر وبخه لأنه ما ذكرش ده قبل كده. التلاتة اتصدموا. سو هونج عنده 1000 قوة حيوية، لكنه غلب جين فونج اللي عنده 500. تشين قاس ممكن جسم سو هونج أسطوري، وقرر يعمل مباراة ودية بكرة لتقييم قوته الحيوية وكامل قوته القتالية. وقال هجيب الطنطو وباقي العباقرة عشان يقاتلوا سو هونج، عشان يشوفوا إيه اللي هيحصل لما عبقري زي سو هونج يواجه أبطال التدريب.